ايوه زي ما حضراتكم قريتوا في العنوان كده، تبول لا ارادي. بس ايه الحكايه؟ ما تستعجلش يا صديقي وتعالى اقول لك ايه الموضوع بالظبط. من فترة خرجت علينا شركة أوكسافا بجهازها الجديد النيكس ليم، وعارف إن فيديو المراجعة ده متأخر شوية، بس زي ما حضراتكم عارفين إن كل حاجة لازم تاخد وقتها في التجربة، وده علشان نقدر نعرف المميزات الحقيقية والعيوب اللي بجد. وقبل ما أقول لك على التجربة والمميزات اللي اكتشفتها والعيوب، تعال الأول أقول لك على الجهاز ومواصفاته وكمان مستويات العلبة. كلمة نيكس ليم هو اختصار لكلمة نيكست جينيريشن أوف إكسليم أو الجيل الجديد من إكسليم. الجهاز بيجي بتصميم مختلف نوعا ما عن سابقيه زي الاكسليم برو او الاكسليم برو 2. طول الجهاز والكارتج راكب فيه حوالي 12 سم، وبيجي بوزن كلي 87.5 جرام تقريبا، وبياتي الجهاز بشاشه ليد مستديره. الشاشه فيها 3 انماط وتحتوي على العديد من التمييزات المختلفه: بطاريه شحن طريه ومقاومه الكويل اللي راكب على الجهاز وعدد الانفاس ودرجه الحراره وايضا المود اللي حضرتك شغال عليه او بتستخدمه. في التصميم ده شركه اوكسافا ابتعدت عن الشاشات الكبيره اللي بتعرض سمزات او اشكال بتستقطب صغار السن والمراهقين، والجهاز نزل بعدد من الاشكال والالوان الجميله جدا بصراحه. وتعالوا في الاول نفتح علبه الجهاز ونشوف المحتويات اللي تيجي معاه ايه في العلبه. تصميم العلبه بصراحه ممتاز جدا وشيك، اما بالنسبه لمحتويات العلبه فبتيجي زي ما حضراتكم شايفين. اول ما هتفتح العلبه هتلاقي الجهاز موجود قدامك وراكب عليه كارتج بمقاومه 0.6، وبيجي معاه كمان كويل سبير او احتياطي في العلبه بمقاومه 0.8، وبيجي معاه علبه كمان بيجي معاها كابل شحن من فئه التايب سي، والكابل بصراحه خامته ممتازه وجميله جدا. بس دي كل محتويات العلبه. برضو الجهاز ما بيجيش معاه لينير او تعليقه، بس الجهاز بصراحه تصميمه ممتاز جدا والوانه حلوه. تعالوا يلا نرجع ونتكلم على الجهاز. زر التشغيل بتاع الجهاز وتغيير ما بين الانماط والاوضاع زر جانبي بيجي مثل الاجيال السابقه من الاكسليم، ولكنه بصراحه زر بارز وبملمس رائع جدا. والجهاز فيه فتحه جانبيه للتحكم في مقدار الهواء او ما يسمى الاير فلو. والجهاز بيجي ببطاريه 1500 ملي امبير، اي بزياده قدرها تقريبا 300 ملي امبير عن الاكسليم برو 2، وهذه البطاريه قادره على توليد حتى 40 واط. وفي اعتقادي ان القدره دي ممتازه جدا لو حضرتك حبيت تستخدم كويلات بمقاومه 0.4، وده طبعا لو حضرتك كنت من محبي النفس الواسع والبخار الكثيف. هذه البطاريه بتدوم مع حضرتك اليوم كامل تقريبا لو استخدامك اليومي للجهاز بشكل متوسط او اعلى من المتوسط قليلا كمان. والجهاز بيجي بفتحه شحن من النوع تايب سي واللي بتدعم الشحن السريع، ودي ميزه مهمه جدا. والشركه وهي بتطرح هذا الجهاز رأت انه من الضروري، بما انها طرحت بعض المميزات الجديده في هذا الجهاز، فمن الضروري ايضا ان تطرح هذا الجهاز بكارتج جديد وتقنيه جديده. وهذا الكارتج بياتي بسعه 4 ملي وهي سعه كبيره جدا، وبفتحه تعبئه جانبيه بتسمح لك ان حضرتك ممكن تعبي الكارتج بتاعك وهو راكب في الجهاز بدون ما تسبب لك اي مشكله. والكويلات اللي بتيجي مع هذا الكارتج الجديد فيها انها من النوع الدبل مش كويل، يعني كويلين من النوع مش راكبين فوق بعض، وده علشان تعزز النكهه اكثر وتظهر الفليفر بشكل كبير جدا وشكل ممتاز. ولكن بصراحه الابداع هنا مش جاء في الكارتج لوحده، ولكن جاء ايضا من البورده اللي موجوده في هذا الجهاز والسوفت وير اللي مثبت عليها. وده لانه ولاول مره نلاقي في بود انك تقدر تتحكم في انك تشغل كويل واحد من الاثنين اللي موجودين او الاثنين كويل مع بعض علشان تاخد اقصى درجه للنكهه او الفليفر. بس خلي بالك ان ده هيستهلك البطاريه بشكل اسرع معاك. ولو حبيت انك تشغل الاثنين كويل مع بعض فده هتلاقيه في وضع البوست مود اللي ممكن حضرتك تغيره عن طريق زرار التشغيل، او تستخدم الجهاز في وضع الايكو مود علشان توفر في طاقه البطاريه وكمان تزود في عمر الكويل. بس لو استخدمت الجهاز في وضع الايكو مود فده هيقلل نوعا ما احساسك بالفليفر، ولكنها ستظل واضحه وممتازه. فلما تحب انك تدلع نفسك شويه وتروق على حالك وتستمتع بالفليفر لاقصى درجه فاستخدم الجهاز على وضع البوست مود. ولما البطاريه تقل معاك كده شويه وانت في مشوار بعيد او بعيد عن الشحن اقلب الوضع وخليك على الايكو مود علشان الجهاز يقعد معاك. فتكنولوجيا الاثنين كويل المستخدمه في هذا الكارتج مش هتديك فقط احساس قوي بالنكهه اللي انت بتبخرها، ولكن ايضا هتديك احساس قوي بالنيكوتين. عشان كده نصيحه مني، لو حضرتك بتشرب نيكوتين عادي 12 او 18 وهتستخدم
مع هذا الجهاز حاول انك تنزل بمستوى النيكوتين ده في حاله ان الليكويد اللي حضرتك بتشربه النيكوتين فيه ونسبته مظبوطه، لانك وانت شغال على وضع البوست مود هنا هتحس بخبطه قويه للنيكوتين، لانك بتعتبر في هذه الحاله بتاخد الفليفر والنيكوتين من 2 كويل بنفس اللحظه مع بعض. عشان كده دي ملاحظه مهمه لازم حضرتك تخلي بالك منها، وخصوصا في موضوع نسبه النيكوتين اللي حضرتك بتشربها. وهذا الكارتج اللي نازل مع الجهاز جاي بتصميم مختلف وايضا حجم مختلف عن الكارتج السابق الخاص بشركه اوكسافا اللي كان بينزل مع اجهزه زي البرو او البرو 2، ونازل حتى الان ب3 مقاومات فقط، وهي ال 0.6 وال 0.8 وال 1.2. وبالتالي اذا حبيت تستخدم الكارتج بتاع الاكسلين برو او الاكسلين برو 2، او لو عندك كارتج قديم وحبيت تستخدمه على الجهاز، فبالتالي مش هينفع ومش هيركب على الجهاز الا في حاله واحده فقط، انك لازم تشتري له بريدج. وللاسف البريدجات دي مش موجوده عندنا دلوقتي في السوق. ولكن حتى يا صديقي لو هذا البريدج موجود وحضرتك قدرت تحصل عليه، لو جيت تشغل الكارتج القديم بعد تركيب البريدج له على هذا الجهاز، فانت هتخسر ميزه جميله جدا، وهي امكانيه التبديل بين وضعي البوست مود والايكو مود. اما بالنسبه لمستوى التبخير من هذا الجهاز او كثافه التبخير، فهي كثافه متوسطه مع كويلات ال 0.6 وال 0.8. العيب الثاني والاخطر في وجهه نظري في هذا الجهاز ان الكارتج بعد استخدام حوالي من 30 الى 40 مللي بيبدا يحصل فيه تسريب، او زي ما قلنا في عنوان هذا الفيديو بيحصل له تبول لا ارادي. المشكله دي واجهتني انا شخصيا، وما اعرفش بصراحه هل هي مشكله عامه في هذا الكارتج الجديد ولا ده حصل مع مجموعه محدوده انا من ضمنها. ولكن بعد استخدام الجهاز كده لفتره وتجربه شويه اشياء فيه، اكتشفت ان السبب في مشكله التسريب قد تكون بتحصل نتيجه ان استخدام الجهاز في وضع البوست مود لفتره طويله بتؤدي الى خلل في الانسرتات العازله والمسؤوله عن غلق الكارتج بسبب سخونيه الاثنين كويل مع بعض لفتره طويله، وهو ده اللي بيسبب التسريب. لاني لما استخدمت الجهاز على وضع الايكو مود وشربت تقريبا نفس الكميه في حدود ال 40 مللي، لحد دلوقتي انا وجدت تعريق ولكني لم اجد تسريب. فاستنتجت ان وضع البوست مود عشان بيشغل 2 كويل مع بعض، فده بيؤدي الى سخونه هذه الانسرتات وبالتالي تسبب التسريب. لو حصل معاك انت كمان يا صديقي هذه المشكله، فيا ريت تعرفنا وتكتب لنا ده في الكومنتات. ولو كنت جربت هذا الجهاز وعندك بعض الايجابيات او السلبيات، فيا ريت تكتب لنا ده في الكومنتات وتعرفنا تجربتك. ما تنساش تعمل لنا اللايك الجميل بتاع حضرتك وتشترك في القناه لو ما كنتش مشترك. اترككم في رعايه الله، دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.